السلام عليكم. في هذه الحصة إن شاء الله غنحاول نكملو الفقرة اللي كنا بادين فيها في الحصة السابقة. وصلنا للحلقة الكاملة أنو انتيغري. غنعطي واحد تالي نقول على أن أطوال تي حلقة كاملة، يعني أنو انتيغري تعني أنها لا تشتمل على قاسم الصفر، يعني ما فاتش قاسم الصفر. متفقين؟ أي لكل أ و بي ينتميان لأ أو كاري، عندنا أ تي بي كتساوي أو. اش كتلزم لينا هادي؟ كتلزم لينا مع أ كتساوي أو أو بي كتساوي أو. مع أو هو العنصر المحايد في أ مزودة بقانون تركيب داخلي إطوال. عقلوا، الحلقة الكاملة هي الحلقة اللي ما فيهاش قاسم للصفر، يعني ما فيهاش قاسم للصفر. في الفيديو السابق، يعني في الفيديو السابق عرفت لكم قواسم الصفر. قلت لك يعني تيكون قاسم الصفر إلا لقينا واحد بي كينتمي لواحد العدد أ، بحيث أ تي بي كيساوي بي تي أ كيساوي أو. شرحتو ليكم، تصنتو لي دابا وصلنا للحلقة الكاملة. قال لك أ إطوال تي تكون حلقة كاملة إلا كانت لا تشمل على أي قاسم للصفر، يعني ما كانش تحتوي على القواسم تاع الصفر. متفقين ولا لا؟ يعني بهذا المفهوم، يعني أ تي بي إلا كانت تساوي أو خاص إما أ تساوي أو أو لا بي خاصها تساوي أو، ما خاصهمش يكونوا بجوجهم كيساوي أو. تصنتو لي نقول لكم واحد الملحوظة. تصنتو دابا إلا كان أ مو أنا كنت نقرا لكم. تصنتو إلا كان أ كيخالف أو و بي كيخالف أو، إلا كان أ كيخالف أو و بي كيخالف أو وكيحقق لك هاد الشرط تاع أ فوا أ تي بي كيساوي أو، فهذا سيسمى أ قاسم للصفر. نعاود نشرح لكم واش قلت لكم. دابا قلت لكم إلا كان أ كيخالف أو و بي كيخالف أو، متفقين؟ مع هاد الشرط هذا خصو يكون أ تي بي كيساوي أو. هذه هنا قاعدة كترجعكم لشيء في الفيديو السابق. هنا قاعدة كتوحي لكم، القاعدة اللي كتوحي لكم هي أن أ راه قاسم للصفر. اللي متبع الفيديو السابق راه غيعرف علاش داو. إلا كانت أ كتخالف أو و بي كتخالف أو بالإضافة لهاد الشرط محقق لك. تصنتو أنا نشرح لكم. تصنتو دابا إلا كان أ كيخالف أو و بي كيخالف أو، متفقين؟ ومحقق لك هاد الشرط هذا، اللي متبع معايا في الفيديو السابق راه غيفهمني علاش داو. أ في هاد الحالة كتسمى أ في هاد الحالة كتسمى قاسم للصفر. إذا في هاد الحالة أ كتسمى قاسم للصفر. في هاد الحالة أ غيكون عندها قاسم للصفر إلا كانت أ كتخالف أو و بي كتخالف أو، بالإضافة لهاد الشرط هذا كنستنتجو بلي أ راه قاسم للصفر. متفقين؟ دابا حنا شنو هي الحلقة الكاملة؟ يعني أنها لا تحتوي على قواسم الصفر، يعني أ ما خصوش يكون قاسم للصفر بهذا المفهوم. يعني أ اللي كينتمي لهاد المجموعة أ ما خصوش يكون قاسم للصفر، علاش؟ لحقاش هادي اللي كنقول لها حلقة كاملة هي الحلقة اللي ما كتشملش على قواسم الصفر. متفقين؟ تصنتو لي لكي لا يكون أ قاسما للصفر يجب أن لا يكون أ كيخالف أو و بي كيخالف أو في نفس الوقت. يعني بهذا المفهوم خاص واحد فيهم على الأقل يكون كيساوي أو. متفقين؟ عقلوا معايا هاد القاعدة. متفقين؟ غنحاول دابا ندوزو لبعض الأمثلة. تصنتو لي دابا في هاد المثال قال لك في زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هي بلس والضرب
و كيوب مزودة بقانون تركيب داخلي بلس والضرب، و ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس والضرب، و سي مزودة بقانون تركيب داخلي بلس والضرب. هادو حلقتان، حلقات كاملة، حلقات كاملة. أنا نشرح لكم علاش حلقات كاملة بشوية. علاش حلقات كاملة؟ لحقاش أولا هادو كامل حلقات، أول حاجة هادو كامل حلقات متفقين. دابا بقينا خصنا نبينوها أنها كاملة، صنتو ليا. دابا غنديرو لدينا غنعتبر المجموعة، نعتبر المجموعة مثلا ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس والضرب، متفقين. غنعتبر هاد المجموعة هادي، غناخدو واحد الأعداد كينتمي لهاد المجموعة هادي، يعني ناخدو لكل مثلا أ و بي ينتميان إلى ار أو كاري عندنا ما يلي أ تي بي فني تي هو القانون الآخر، يعني أ فوا بي يساوي صفر. اش غيستلزم لينا؟ هادي بنظركم اش كتعطيك؟ كتعطيك بلي أ كتساوي زيرو أو بي كتساوي زيرو، معروفة هادي. واش دابا هادي بحال القاعدة؟ راه بحال هادشي علاش قلنا بلي هادو راه حلقات كاملة، حلقات كاملة متفقين. دابا غندوزو لواحد المثال آخر، تصنتو. قبل تسمحوا لي عفاكم نحاول نعاود نكتب لكم القاعدة. ينتميان إلى أ أو كاري، خاص أ تي بي كتساوي أو، غتعطينا أ كتساوي أو أو بي كتساوي أو. ركزوا معايا، نحاول نعطيو مثال آخر، تصنتو. دابا قالك الحلقتين ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس والضرب، و ام تروا ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس والضرب، هادو حلقتان غير كاملتان. علاش؟ أنا نشرح لكم علاش. دابا أولا هادو حلقتان غير كاملتان. أول حاجة قبل ما نبدا معاكم، أول حاجة هادو ياك حلقتان ام دو ار و ام تروا ار، متفقين معايا دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. غير كاملتان علاش؟ لحقاش في الفيديو السابق كنا بينا واحد المثال غنعاود نكتبو لكم دابا. كنا بينا أن في ام دو ار، في ام دو ار أن واحد مصفوفة مثلا نعتبروها واحد زيرو زيرو زيرو، فاش فزيرو زيرو زيرو واحد اش تساوي هادي؟ زيرو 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 زيرو، متفقين. كنا بينا هادي وبينا عاوتاني المقلوب تاع حقاش ضرب ليس تبادلي. زيرو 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 واحد فاش واحد زيرو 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 اش تساوي؟ زيرو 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 زيرو، متفقين. هادي كنا بيناها في الحصة السابقة، متفقين. يعني ها افني شويه لكم غتعتبر هي هادي، و بي هي هادي. كيف كتشوف عندك هادي فهادي هي زيرو، متفقين. دابا واش المصفوفة الأولى كتساوي صفر هي المصفوفة الثانية، يعني كتساوي المصفوفة المنعدمة صفر. دابا تصنتو العنصر المحايد بالنسبة للجمع، قلنا او هو العنصر المحايد بالنسبة ل مزود بقانون تركيب داخلي اطوال. شنو العنصر المحايد بالنسبة للجمع في لي ماتريس؟ هو زيرو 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 زيرو، متفقين. برافو عليكم. دابا عندك هادي في هادي كتساوي زيرو زيرو، واش هادي كتساوي واش غتعطينا؟ هادي في هادي كتساوي زيرو، غتعطينا بلي هادي كتساوي زيرو وهادي كتساوي زيرو. شوفوا داخل عليكم بالله، واش واحد زيرو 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 كتساوي زيرو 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 ولا كتخالفها؟ هي وهادي زيرو زيرو زيرو
واحد فاش كتخالف عاوتاني زيرو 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 زيرو. متفقين؟ وبما ان هذه كتخالف هذه وهذه كتخالف هذه اللي متبع معايا في الفيديو السابق، فان هذه هي وهذه كيتسماو قاسمان للصفر في الحلقة ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس. وكيف كتشوف ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس بينها عندها قواسم للصفر، هما هادو متفقين؟ ملي بيناها عندها قواسم للصفر واش غنقولو حلقة كاملة؟ شوف التعريف، حلقة كاملة يعني انها لا تشمل على قواسم للصفر، ولكن انت بينتي العكس. متفقين؟ دابا نفس القضية في ان 3 ار. متفقين؟ دابا غنحاول ندوزو لمجموعة اخرى. تصنتو غنحاول ندوز دابا المجموعة الثالثة. هو تصنتو ليا ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس والضرب. لا سمحوا لي عفاكم، قلت مجموعة الدوال يعني اف دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي و بلس والضرب. هذه كي ندير؟ هذه حلقة غير كاملة. أنا نشرح لكم علاش. كلشي فيكم كيعرف هذه بلي هي حلقة كاملة. متفقين؟ غناخدو المثال السابق اللي درنا في السابق. تصنتو خدينا واحد جدول، كنا خدينا الدالة الأولى اف دو اكس تساوي القيمة المطلقة تاع اكس ناقص اكس كاري ناقص اكس. سمحوا لي، وخدينا جي دو اكس هي القيمة المطلقة تاع اكس زائد اكس. متفقين؟ ولكن ملي حسبنا لها الجداء تاع اف دو اكس، ملي حسبنا لها الجداء اف دو اكس فوا جي دو اكس، اش عطانا هو القيمة المطلقة تاع اكس ناقص اكس عامل القيمة المطلقة تاع اكس زائد اكس. عوض دابا درت والو. هادي واش ماشي متطابقة هامة؟ ماشي هي القيمة المطلقة تاع اكس او كاري ناقص اكس او كاري، يعني اكس او كاري ناقص اكس او كاري اللي هي زيرو. اذا مخلي هادشي اش كنستنتجو؟ ان اف في جي راه كتساوي تيتا، حيث غندير حيث تيتا راه هي الدالة المنعدمة. متفقين؟ ودابا بغيت نفهم هادي اف واش كتساوي تيتا، هي هادي ا تي بي كتساوي او، بحال كتقول ا في بي يعني هاي ا و بي كينتميو ا، يعني انت غتاخد واحد الجدول كينتميو لهاد المجموعة هادي. هاي اف و جي. متفقين؟ اف و جي كينتميو كيساوي اشنو؟ تيتا. هنا شحال كيساوي او. شنو هو العنصر المحايد بالنسبة للجمع فهاد المجموعة هادي؟ العنصر المحايد بالنسبة للجمع هي الدالة المنعدمة اللي كنرمزو لها تيتا. متفقين؟ يعني دابا اش ولات؟ اف عطيتها اف حقاش خدام في مجموعة تاع الدوال، تي هي الضرب، بي عطيتها دالة أخرى جي كيتشتو معنا، تيتا هي او. واش هادي غادا تعطيني بالضرورة اف غادا تساوي تيتا او جي غادا تساوي تيتا؟ شوف اف و جي واش غتكون بالضرورة غتكون اف كتساوي تيتا و جي كتساوي تيتا؟ لا سيدي، لا. الوغ هادي اشنو غندير؟ اش درنا في الفيديو السابق؟ درنا اف و جي كتساوي هادي كتساوي زائد تيتا، ودرنا وبما ان صنتو درنا وبما ان اف تخالف تيتا و جي تخالف تيتا، فإن اف و جي هما قاسمان للصفر في هذه الحلقة. لأن بما أن اف تخالف تيتا و جي تخالف تيتا، فإن اف و جي هما قاسمان للصفر في هذه الحلقة. وبما أن الحلقة عندها قواسم الصفر، وانت كتعرف الحلقة الكاملة هي الحلقة اللي ما خصهاش كاع تشمل على قواسم الصفر. وعندك في هذه الحلقة عندك فيها قواسم الصفر، فيها قاسمان للصفر حسب التعريف اللي درنا. متفقين؟ إذا اش كتستنتج بلي هذه راه حتى هي حلقة غير كاملة. متفقين دابا معايا في هذه ولا لا؟ متفقين؟
دابا غنحاول ندوز مثال اخر، تصنتو ليا، تصنتو. دابا غنحاول ندوز زد على 6 زد مزودة بقانون تركيب داخلي بلس قدام. هادي راه حلقة غير كاملة، انا نشرح لكم علاش. كاملة، انا نشرح لكم علاش، تصنتو لي. وانا غنشرح لكم حتى غتكون حلقة كاملة. بصح دابا تصبروا هادي، تصنتو. دابا هادي حلقة غير كاملة، كلشي كيعرف فيكم هادي حلقة، متفقين. دابا بغينا نبينوها غير كاملة، تصنتو. غتكتبو زد على 6 زد هي المجموعة اللي كتساوي 0 بار، 1 بار، 2 بار، 3 بار، 4 بار، 5 بار، متفقين. يعني باش تعرفها غير كاملة خاصها تكون كتحتوي على قواسم الصفر، متفقين. اش غتقول؟ غناخد واحد العدد هنا 2 بار، غنضربو في عدد ويعطيني العنصر المحايد بالنسبة للجمع اللي هو 0. شوفوا معايا مزيان، 2 في 3 بار واش ماشي 6 بار، و 6 بار ماشي 0 بار في هاد المجموعة هادي، خاصها تعطيني الزيرو، خاصها تعطيني اللي راه درت معاكم في الفيديو السابق. 2 في 3 بار كتساوي 6 بار اللي كتساوي 0 بار، ودرت حيث أن جبار تخالف 0 بار و 3 بار تخالف 0 بار، فإن 2 بار و 3 بار هما قاسمان للصفر. كتقول في هاد الحالة الوغ عندي 2 بار و 3 بار هما قاسمان للصفر، متفقين. كتقول بما انني عندي 2 بار و 3 بار هما قاسمان للصفر، اذا هذه راه حلقة غير كاملة، متفقين معايا دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غنحاول ندوز لكم مثال اخر، تصنتو. دابا غنمشي زد على 8 زد، حتى هي حلقة غير كاملة. علاش؟ غنحاول نكمل 5 6 7 صافي. غتقول دابا غنشوف شي اعداد نضربهم في بعضياتهم وتعطيني 0. شي اعداد ندير لهم قانون الثالث، يعني ندير الجدول تاعهم، خاصو يعطيني شحال؟ خاصو يعطيني 0. ولكن دوك الاعداد راه كينتميو لهاد المجموعة هادي، خصنا نختارهم من بين هاد المجموعة هادي. ولكن دوك الاعداد فيت اتونسيون دوك الاعداد خاصهم يكونوا كيخالفوا 0. حقاش اش قلنا في الفيديو السابق، قلنا يمشي تكون نقول على ان قاسم الصفر اذا وجد واحد العدد بي كيخالف من بحيث تي بي كيساوي و تا هو براسو خاص يكون كيخالف يعني غتشوف غتقول مع راسك هادي زاد على 8 زد، غتقول واش كاين شي عدد من غير الصفر الا درت لي الجداء تاعو غيعطيني الزيرو. مثلا ناخدو 2 في 4، 2 في 4 2 بار في 4 بار، واش ماشي هي 8 بار؟ 8 بار واش ماشي هي 0 بار؟ هي 0 بار. وحيث ان جبار تخالف الصفر و4 بار كتخالف الصفر، الوغ 2 بار و4 بار اش غتسموا؟ هما قاسمان للصفر. وبما انهم هما قاسمان للصفر فإن زد على 8 زد مزودة بقانون تركيب داخلي بلس والضرب حلقة غير كاملة، متفقين. دابا غنشرح لكم امتى غتكون عندكم حلقة كاملة. امتى تكون عندكم حلقة كاملة؟ خاص يكون أولي، خاص يكون تناف أولي، يعني زد على 3 زد مزودة بقانون تركيب داخلي بلس والضرب، متفقين. هذا كنقول ليه حلقة كاملة. انا نشرح لكم، تصنتو شويه لكم، ركز معايا دابا شويه لكم. دابا غناخدو انا نشرح لكم، نحاول نبرهن لكم بزيد على بي زد بصفه عامه، بحيث بي عدد كي ندير العدد بي هو عدد اولي، متفقين. تصنتو ليا، غناخدو جداء تاع واحد الاعداد فوا بي، بار فوا بي بار غيساوي 0 بار، لحقاش هو العنصر المحايد بالنسبة للجمع، ودابا العنصر المحايد هو 0 بار، متفقين. اشني هي بار فوا بي بار كتساوي 0 بار في هاد المجموعة،
معناه أن أ فوا بي لو تو بار كتساوي 0 بار. متفقين معايا دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. اش كتعني هادي؟ معناه أن أ فوا بي توافق 0 بترديد بي اللي هي هادي. هادي قاعدة شوفوها في لاريتميتيك درتها معاكم. اش كتعني هادي؟ كنعنيو بها معناها أن بي يقسم أ بي، يعني بي كيقسم جداء أ فوا بي. وشنو هي بي كيقسم جداء أ فوا بي بحيث بي أولي؟ معناه أن بي يقسم أ أو بي يقسم بي. متفقين؟ شنو هي بي يقسم أ؟ معناه أن أ يوافق صفر بترديد بي أو بي يوافق صفر بترديد بي. شنو هي أ كيوافق صفر بترديد بي؟ يعني أ كيساوي 0 بار. أو بي شنو هي بي توافق صفر بترديد بي؟ يعني بي تتساوي 0 بار. كيف شفتو؟ خدينا شي أعداد من هاد المجموعة زائد على بي زد، درنا الجداء تاعو وكان كيساوي 0، درتو الجداء تاعو وكان كيساوي 0. شريطة اش خصو يكون؟ هاد بي هذا خصو يكون أولي. علاش؟ باش طبق القاعدة ديال بي يقسم أ فوا بي، و بي أولي بي يقسم أ و بي يقسم بي. متفقين؟ ودابا سمحولي، ودابا متفقين معايا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا كاينه طريقة أخرى تاع البرهان. شنو غنديرو؟ تصنتو لي في الطريقة تاع البرهان. تصنتو غنمسح السبورة، تصنتو في الطريقة تاع البرهان. غنحاول نمسح هاد السبورة هادي، تصنتو ليا. دابا اشنو غنديرو؟ غنحاول نديرو جداء. عندنا سيدي أ بار فوا بي بار تيساوي 0 بار. متفقين؟ أ بار فوا بي بار تيساوي 0 بار. متفقين في هادي؟ متفقين. حيث أ خاصها تكون محصورة بيناش. إلا اعتبرنا هاد المجموعة زائد على بي زد مزودة بقانون داخلي بليس والضرب، خاصها تكون محصورة بين 0 و بي موان 0. و بي تاهي خاصها تكون محصورة بيناش؟ بين 0 و بين بي موان 0. هادو معروفين، هادو سمحوليا هادو دابا راه معروفين. متفقين؟ شوفو هادو دابا راه معروفين. متفقين؟ دابا اشنو هي أ تساوي أو أو بي تساوي أو؟ يعني معناها أن وحدة فيهم غتكون على الأقل كتساوي أو والأخرى غتكون على الأقل ما كتساويش أو. متفقين؟ شنو هي دابا هاد التعريفات؟ ترجموا ليا. أ كتساوي أو أو بي كتساوي أو، معناه أن وحدة فيهم غتكون كتساوي أو والأخرى ما غتكونش كتساوي أو. هادشي اللي غنديرو. تصنتو ليا. غنديرو نعتبر ولا نفترض نعتبر أن أ كتخالف 0 بار، يعني أ كتخالف أو، وغنبينو بلي بي كتساوي أو. متفقين؟ يعني غنبينو بلي بي كتساوي 0. دابا حنا نفترضو أ بار كتخالف 0 بار. الحقيقة انطلاقا من التعريف شنو هي أ فوا بي كتساوي 0؟ بغينا نبينو حلقة كاملة في هاد المجموعة هادي زائد على بي زد مزودة بقانون التركيب داخلي بليس والضرب. بغيت تبينو حلقة كاملة خاصك دير جداء تاعو كيساوي 0. واش يعطيك جداء تاعو؟ خاصو يعطيك على الأقل بين هاد الأعداد أ بار ولا بي بار خاصو يكون كيساوي 0. يعني إما أ خاصو يكون كيساوي 0 أولا بي خاصو يكون كيساوي 0. يعني إما وحدة فيها خاصها تكون كتساوي 0 والأخرى غتكون كتخالف 0. هادشي اللي درت دابا. نعتبر أن أ بار تخالف 0 بار. متفقين؟ حيث أ بار بما أن أ بار كتخالف 0 بار، ألوغ أ غتولي محصورة بين 1 و بين بي ناقص 1. متفقين لحد معايا في هادشي اللي درت دابا ولا لا؟ متفقين. إذا شنو غندير؟ دابا عندنا أ كتخالف 0 بار و أ محصورة بين 1 و بي ناقص 1. اشنو غنستنتجو؟ غنستنتجو بلي أن هاد بي هادي راه ميمكنش تقسم أ، راه لا تقسم أ. علاش؟ لحقاش ما كتساويش أ ما كتساويش 0 و أ ما كتساويش بي. واش متفقين؟ لو كنت كانت أ كتساوي بي تزيد على بي زد معناه أن أ كتساوي 0. متفقين؟
دابا عندك ا ما كتساويش زيرو وما كتساويش بي، الوغ ا غتكون كتخالف زيرو بار. وشني ا كتخالف زيرو بار؟ يعني بي لا يقسم ا. متفقين؟ واش دابا متفقين معايا في هادي ولا لا؟ متفقين. وبما ان بي اولي غنحطها هنايا، حيث بي اولي اش غنستنتجو؟ ان بي قاسم مشترك ا غيساوي واحد. الوغ بما ان بي و ا كيساوي واحد، قاسم مشترك بيناتهم كيساوي واحد، غنستنتجو حسب بوزو il existe واحد u و v appartient à z au carré بحيث بي يو ولا ا يو اللي بغيتو، ا يو زائد بي في كتساوي واحد. ها هي سيدي متفقين؟ يعني انا خدام في مجموعة تاع اصناف التكافؤ، اذا غندير غتعطيني ا يو بلس بي في كتساوي واحد. ولا اش غندير؟ غندير هادي اش غتعطيني؟ غندير هادي اش غتعطيني؟ هادي بي سمحولي بي دابا غندخل ليها الفار، هنا تولي ا بار يو بار زائد بي بار في بار اش تساوي واحد بار. دابا متفقين معايا في هادي اللي درت ولا لا؟ متفقين. عندك في بار شحال؟ هي زيرو بار. الوغ اش غتولي تعطيني هادي؟ ا بار و يو بار تتساوي واحد بار. شكون فيكم اللي ما فهمش هادي لحد دابا؟ متفقين لحد دابا معايا في هادي عوضتها بزيرو بار، حقاش بي بار هي زيرو بار و زيرو بار في في بار هي زيرو بار. واش متفقين معايا في هادي؟ متفقين. هادي هاي راه كتساوي زيرو بار. متفقين. دابا لاش غنرجعو؟ ركزوا معايا. دابا غنحاولو نرجعو لهادي، ركزوا معايا، غنحاولو نرجعو كي قلنا لهادي في الاول. شنو غندير؟ غندير ولدينا ا بار في بي بار تتساوي زيرو بار. متفقين. دابا فاش غضربها؟ بغيت تصال على اي بار، غضرب هادي في اي بار وهادي في اي بار، يعني غتولي اي بار ا بار في بي بار كتساوي اي بار في زيرو بار هي زيرو بار. اي بار في ا بار هي واحد بار، يعني واحد بار في بي بار كتساوي زيرو بار، يعني هي بي بار كتساوي زيرو بار. دابا كيف شفتو معنا في هاد الحالة؟ عطينا ا كتخالف زيرو بار وحصلنا على النتيجة بلي بي كتساوي زيرو بار. يعني إلا كانت يعني إذا كانت ا فوا بي تساوي زيرو بار و ا بار تخالف زيرو بار، إذا راه بي بار غتساوي زيرو بار. متفقين؟ بنفس الطريقة غدير. إلا كانت بي بار، إلا قلبتي هادي زعما إلا كانت بي بار كتخالف زيرو بار وبقيتي غادي بنفس الطريقة، غتحصل لا في الآخر غتحصل هنا، غتحصل على ا بار كتساوي زيرو بار. كيف شتي معانا دابا؟ يعني ما يقدروش يكونوا او بي ميمكنش يكونوا كيساويو زيرو في نفس الوقت. خاص اما ا تكون كتساوي زيرو و بي كتخالف زيرو، ولا العكس، يعني بي كتساوي زيرو و ا كتخالف زيرو. متفقين؟ يعني من خلالها نخرجوا بواحد الخلاصة، يعني إلا كانت ا فوا بي كتساوي زيرو بار غتعطينا ا كتساوي ا بار كتساوي زيرو بار أو بي بار كتساوي زيرو بار. هادي راه ا بار كتخالف زيرو، اش عطينا؟ متفقين؟ زيرو بار. متفقين؟ يعني كيف شفتو يعني واحد فيهم خاصو يكون كيساوي زيرو، إما ا بار ولا بي بار. دابا إلا كانت ا بار كتخالف زيرو بار راه بي بار هي اللي غتكون زيرو كتساوي زيرو بار باينة. ولكن إلا كانت إلا كانت بي بار هي اللي كانت كتخالف زيرو بار، فين هي ديك اللي غتساوي زيرو بار؟ راه هي ا بار. واش متفقين معايا ولا لا؟ متفقين. شريطة خاص يكون بي أولي، علاش؟ باش طبق عليه مبرهنات بوزو، باش طبق عليه مبرهنات بوزو. شريطة أن يكون بي أولي. علاش بي أولي؟ باش يكون بي القاسم مشترك مع بي وهاد هذا باش يكون القاسم مشترك بيناتهم هو واحد، ومنه غطبق مبرهنات بوزو.
في البرهان. متفقين؟ متفقين دابا معايا في هادي ولا لا؟ متفقين. عقلوا زاد على بي مزودة بقانون تأكيد غير بليس والضرب يمشي تكون حلقة كاملة ملي يكون بي أولي. خذوا لي الطريقة اللي عجبتكم، إما هاد البرهان ولا البرهان اللي درت لكم قوية. متفقين؟